بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى أن الصحة ديالكم تكون مزيانة، الأهل والأحباب والأولاد كلشي يكون على خير. دائما كما تعودتوا عليا ما كيعجبنيش مقدمات طويلة، كيعجبني ندخل مباشرة للموضوع. كما كتشوفوا اليوم الموضوع كيتعلق بالدراسة ولا بالقراية، بما أننا بدينا موسم دراسي جديد. نتمنوا انه يعني يكلل بالنجاح ان شاء الله في اخر السنه الدراسيه، وكل واحد يحصد المزرعه، سواء بالنسبه للاساتذه الكرام او بالنسبه للوليدات ديالنا، الله يوفقهم. ما كتشوفوا اليوم فانا جيت نتكلم على الجداده ديال ولا التحضيرات ديال الدرس. ومن بينهم الجدادة، واللي هي ولات حاجة اللي هي مهمة وأساسية بالنسبة للأستاذ، لأنك إلا خدمتيها يعني إلا خدمتيها بشكل قبلي في المنزل ديالك أولا، فملي كتمشي للقسم كتكون يعني عارف المراحل ديال الدرس وعارف كيفاش غادي تقدم هذاك الدرس للوليدات. ودابا ولات يعني شي حاجة اللي هي أساسية. فرصائت انني نقدم لكم واحد نموذج مبسط اللي انا كنخدم به. وهذا النموذج المبسط فهو عباره عن جداده نمطيه الا بغينا نقولوا، صالحه لجميع مكونات اللغه الفرنسيه، لا كونجوغيزون، لا غرامير، لورتوغراف وليكسيك. شنو كيتغير؟ بعض الامور. فانا غادي نحاول انني نقدمها لكم بواحد الطريقه اللي هي مبسطه، ونحاول انني نمشي معكم ايطاب بايطاب، ونحاول ونتمنى ان شاء الله انني نتوفق. كما كتشوفوا في الصورة، الجدادة كتكون من جزئين: جزء علوي وجزء ثاني اللي هو هذا الجزء اولا هذا لو طابلو هذا. فكاين يعني نماذج كثيره، ولكن هذا النموذج كما سبق وشرت لي فهو نموذج مبسط ونموذج اللي غادي يساعدكم، وربما ما تحسوش بالعجز في الوقيته اللي غادي تخدموا. فبصح يعني راه كاين واحد العيب وكاين واحد التعب. مثلا استاذ كيخدم مع جوج المستويات، انا كنتكلم على القطاع الخاص، كيخدم مع جوج ديال المستويات، مثلا الثالث والرابع، فانتم عارفين انه تيكون عندنا اسبوع ديال الدروس. فتقريبا كل مستوى عنده 6 أو 7 ديال المكونات، فخصك توجد 6 أو 7 ديال الجدادات. وبالنسبه للمستوى الثاني فهاد الطريقه هذه اللي كنخدم بها انا. فانا يعني بغيت نشير لواحد المساله، بحثت وقلبت في الانترنت، وكنشكر بزاف الاساتذه الكرام اللي تيبذلوا مجهود كتير ساعدونا صراحة في البدايات ديالنا، واستفدنا منهم كتير. فهذا علاش قلت حتى انايا علاش لا ما نقدمش لكم يعني جزء من هذيك الخبرة اللي انا خديتها مثلا من خلال العمل ديالي، ومن خلال الاستفادة ديالي من الاساتذة اللي سبقوني واللي حطوا لينا عبر الانترنت. فكما سبقت وشرت، فهاد الجدادة هذه كتكون من جزئين. اي جدادة ماشي غير بالنسبة للفرنسية او بالعربية او الرياضيات، فهي كتكون من جزئين: جزء اللي كيتسمى ترويصه او لا لونتيت باللغه الفرنسيه، ولو ديرولمون ديال لا لوسون، يعني كيفاش غادي ندوزو هذيك لا لوسون مع الوليدات. فبالنسبه للجزء العلوي فهو كيبقى يعني دائما ثابت ما كيتغيرش. اللي كيتغير غير العنوان ديال الدرس والمكون والمستوى. بالنسبه للجزء الثاني اللي هو الديرولمون ديال لا لوسون فكيتغير. وكما سبقت وشرت وبغيت نعاود، فهاد الجداده اللي انا كنقترح عليكم اليوم فهي جداده نمطيه تقدروا تخدموا بها بالنسبه لا غرامير، لا كونجوغيزون، لورتوغراف، وحتى ليكسيك. بالنسبه للجداده ديال لا ليكتور وليكسبرسيون اورال فكاين واحد التغيير. نرجعوا للموضوع ديالنا. قلت لكم الجزء العلوي فكتكون فيه كما كتشوفوا الفوق عندي فيش نيميرو، فضروري من انكم تحددوا الرقم ديال الجداده فاش كنبداو في البدايه ديال السنه الدراسيه. دونك بالنسبه مثلا بالنسبه لا كونجوغيزون فيش نيميرو 1 الدرس الثاني، فيش نيميرو 2 الدرس الثالث، فيش نيميرو 3. وحنا غاديين بالنسبه لكل مكون عندنا فيها لو تام اولا المجال اللي حنا كنخدموا عليه. لو تام اولا المجال باللغه العربيه مثلا لو فواياج. بالنسبه لي انا فخدامه هاد السنه هادي بجوج ديال لي مانويل اللي هما مود باس بالنسبه للمستوى الثالث ومود باس بالنسبه للمستوى الرابع. فهما واحد جوج ديال لي ليفر لي سون تري ريش وزعما زويونين. هادشي علاش انا شرط المجال ديال لو فواياج، فكان اول مجال خدمت عليه بالنسبه للمستوى الثالث. عندنا لوبجي. لوبجي هو العنوان ديال الدرس. العنوان ديال الدرس بحال مثلا انا غنقدم لكم جداده ديال لا كونجوغيزون. العنوان ديال الدرس فهو لو باسي، لو بريزون والفيتور. لوبجيكتيف ديال لا لوسون عندنا ريكونيتر لي طون، reconnaître le verbe dans la phrase et la catégorie du temps. بالنسبة للسيبور ديداكتيك
عفوا بغيت نشير لواحد المساله. لي زوبجيكتيف هما الاهداف ديال الدرس، يعني الاهداف اللي خصنا نحققوها مع الوليدات في الاخر ديال هذا الدرس هذا. كندوزو للسوبور ديداكتيك، وهي الوسائل الديداكتيكيه اللي كنعتمدوها اثناء الالقاء ديالنا لهذا الدرس. بالنسبه لينا حنايا عندنا لو ليفر ديال الوليدات، عندنا لو طابلو، عندنا شي مرات كنستعينوا بشي مثلا صور، عندنا لو كاي داكتيفيتي اللي كنديروا فيه لي زيكزارسيس دابليكاسيون، وعندنا الطريقه ديال العمل او لا لورغانيزاسيون دو ترافاي. بالنسبه لي انا فدائما جو مونسيون كو لو ترافاي في البدايه كيكون كوليكتيف، بمعنى كنخدموا بشكل جماعي على هذاك لو سوبور اللي غادي نستنتجوا منه لا ريغل ديال الدرس، ومن بعد كيكون عندنا لو ترافاي انديفيدويل لور دي زابليكاسيون، يعني الوقيته اللي كيدير الوليد التمارين ديالو. فهنا كنخدموا بشكل فردي، والهدف من هذا العمل بشكل فردي هو اننا نشوفوا شكون الوليدات اللي خداو الدرس وفهموه وقدروا انهم يديروا التطبيق ديالو، وشكون الوليدات اللي ما فهموش الدرس وخاصنا يعني نديروا لهم ان سوتيان، يعني دعم، ومن بعد نديروا لهم غوميدياسيون، نديروا لهم معالجه. الجزء الثاني كما كتشوفوا في الصوره فيه ثلاثه ديال الخانات او لا 3 كولون. بالنسبه لا بروميير كولون elle contient les étapes de la leçon او لا مراحل اللي غادي يدوز منها الدرس. بالنسبه لا كولون الثانيه فيها اكتيفيتي دو لونسينيون او بيان دو لونسينيون، يعني شنو غادي دير المدرسه او لا المدرس في هاد الحصه هذه. وعندنا واحد لا كولون اللي مكتوبه فيها اكتيفيتي دو ليليف، يعني شنو غيدير المتعلم في هذا الدرس هذا. فهنا غادي نقدم لكم واحد الجداده اللي هي جاهزه، واللي انا يعني شخصيا جهزتها باش نخدم بها مع الوليدات. كما كتشوفوا وكما سبق الشرط، فعندنا الرقم ديال الجداده، ها هو فيش نيميرو 1. عندنا لو تام اللي هو لو فواياج، عندنا لوبجي اللي هو لو باسي بريزون اي فيتور كما قلت لكم لو تيتر د لا لوسون. لابا عندنا اكتيفيتي او بيان دونك لا ديسيبلين، دونك مكون لا كونجوغيزون، عندنا تحت منها لو نيفو لو سي او 2، وعندنا اوبجيكتيف. دونك كما قلت لكم اوبجيكتيف بغيت نشير حتى لواحد المساله. الاهداف ديال الدرس فكتكون عندنا في الجيد، يعني اي مانيوال غنخدموا به كيكون عندنا واحد الجيد اللي حنايا غادي يعني نعتمدوه باش نقدموا الدرس، ولكن الجداده كتكون اقرب وكتكون مبسطه اكثر وكتكوني محدده اشنو بغيتي ديري فيها. فلي زوبجيكتيف كتجيبهم من لو غيد. دونك اوبجيكتيف هنا بالنسبه ليا لهاد لا لوسون هادي ريكونيتر كما سبقت قلت لو فيرب اي لا كاتيجوري دو طون، سوبور ديداكتيك ليفري دو ليليف، طابلو، كاي داكتيفيتي اكسيتيرا. كما قلت لكم اورغانيزاسيون دو ترافاي. اورغانيزاسيون دو ترافاي في لو ديبي دو لوسون لورغانيزاسيون ترافاي كتكون كوليكتيف، كنخدموا بشكل اللي هو جماعي. من بعد كنخدموا بطريقه اللي هي فرديه لوغ دي زابليكاسيون، وهنا الهدف منها هو اننا نشوفوا شكون اللي خدا الدرس مثلا من الوليدات وشكون اللي ما خداش الدرس. هنا كنعرفوا كيفاش نتصرفوا. ندوزو للجزء الثاني كما قلت لكم، فهو فيه ثلاثه ديال لي كولون. عندنا ايتاب اكتيفيتي دو لونسينيون دي اكتيفيتي دو ليليف. دونك بالنسبه للمرحله الاولى ففيها observation et découverte، دونك الملاحظة والاكتشاف ديال الدرس. دونك l'enseignante elle transcrit le corpus au tableau. وبغيت نشير لواحد المساله، الوقيته اللي تكوني كديري نتيا جداده فكتكلمي بلو برونون بيرسونيل جو. دونك je transcris le corpus au tableau. Donc là j'ai présenté 3 phrases par lesquelles je vais évaluer ou bien élaborer القاعده او بيان لا ريغل ديال الدرس. فانا هاد لو سوبور هذا او بيان لو كوربوس او بيان يعني هاد النص او بيان لي فراز اللي غنعتمد عليهم، فانا غادي نكتبهم سور لو طابلو. غنحاول انني نطرح على الوليدات واحد الاسئله. هاد الاسئله هذه منين تنجيبها من الجيد او لا من المقرر. كما قلت لكم هذيك الاسئله اللي كنطرح على الوليدات فانا كنجيبها من هنايا من المقرر. بالنسبه لي انا هنا فهم عاطيني واحد لو كوربوس اللي هو شي شويه طويل، اللي هو شي شويه دور بالنسبه للمستوى ديال الوليدات اللي عندي. فانا كنحاول انني يعني دائما نبسط وانني نعطي الدرس للوليدات بواحد الطريقه اللي هي سهله ومبسطه واللي تساعدهم يعني باش ياخذوا الدرس. فكما قلت لكم donc عندي 3 ديال les phrases, donc je vais faire lire les phrases. Autrefois on se déplaçait à dos de chameau, de cheval ou de diligence. De nos jours on se déplace en train, en voiture ou en avion. Bientôt on se déplacera peut-être en voiture volante.
دونك كنكتب هاد لي فراز هادو sur le tableau ومن بعد je lis le corpus et je fais lire quelques élèves. كتحاول الاستاذه انها تقرا هذاك لو كوربوس او بيان داك لو سوبور، وكتحاولي انك تطلبي من بعض الوليدات انهم يقراوه معاك. من بعد جو بوز لي كيسيون، هادوك لي كيسيون اللي انايا هضرت لكم عليهم. Lis ces trois phrases. Lequel indique que l'action a déjà eu lieu? Quelle phrase montre que l'action a lieu en ce moment? Quelle phrase peux-tu faire commencer demain? Observe et compare les verbes soulignés que constatu. Donc هنا كنكونوا دوزنا المرحله ديال l'observation et la découverte. كندوزو للمرحله الثانيه واللي هي la compréhension et la conceptualisation. في هذه المرحله هذه كنحاولوا اننا نيلابوغيو جو ريتيان او بيان لا ريغل ديال لو سون، ما تجيش ونعطيها مباشره للوليدات، وانما كنحاول انني ناخذ فكره من عند هذا وفكره من عند هذا من طبيعه الحال، يعني المساعده ديالنا، وكنحاولوا اننا نيلابوغيو واحد القاعده ديال الدرس اللي كنكتبوها في لو كيي د لو سون. بغيت نتكلم هنايا على هاد لا كولون هادي لانني ما هضرتش عليها. دائما جو ترانسكري لو كوربوس او تابلو اي voilà, je lis le corpus et je fais lire, donc je pose les questions. هنا أنا راه نسيت je demande aux élèves d'observer le corpus. Donc دائما l'élève il observe le corpus proposé et lit le corpus et il répond aux questions. دائما داكشي اللي كديريه نتايا هنايا بجو هو تيديرو بإل. دونك جامي لي زيليف ا ايفالوي ا élaborer la règle. سمحوا لي عفوا ما بانش لكم. دونك هنا il participe à l'élaboration et lit je retiens. كنستخرجوا القاعده ديال الدرس، فكندوزوا المرحله الثالثه واللي هي ابليكاسيون اي ترانسفير. وهاد ثلاثه المراحل كامله كدوز في الحصه الاولى من الدرس. حنا عارفين ان في الفيديو تقطع كما قلت لكم كندوزوا المرحله ديال لابليكاسيون اي ترانسفير. عارفين ان الدرس ديال اولا مكون ديال اللغه الفرنسيه ديال اللغه بالنسبه لا غرامير لا كونجوغيزون لورتوغراف ليكسيك كندوزوه جوج ديال الحصص. حصه كتكون في الاسبوع الاول والحصه كتكون في الاسبوع الثاني. علاش؟ لاننا مازال كنخدموه في 15 يوم. فهاد ثلاثه الحصص كنحاولوا اننا ندوزوهم في الحصه الاولى. بالنسبه لهاد الحصه ديال ابليكاسيون اي ترانسفير فكنديروا فيها واحد ليكزارسيس دابليكاسيون. ومن قبل ما نديروا هاد ليكزارسيس دابليكاسيون j'explique, je retiens, j'amène les élèves à réaliser un exercice d'application. Donc là, je vais présenter l'exercice d'application. On a le rôle de l'élève, donc elle écoute bien lors de l'explication du retien, elle réalise l'exercice d'application. هنا c'est les réponses. دائما فاش كطرحي انت شي اسئله هنايا فضروري تكون عندك الاجابه هنايا، يعني باش ماشي حتى تمشي القسم عاد تقلبي على لي ريبونس، ولا ضروري انك تجهزيهم بشكل قبلي. وهنا كتبقى لينا المرحله الاخيره واللي هي ليفالواسيون. دونك جو كوريج ليكزارسيس، دونك ليكزارسيس اللي سبق وقدمت في المرحله هذه. دونك جامي لي زيليف ا ايفالوي لور كونيسونس ا بارتير دي اكتيفيتي بروبوزي. فاحنا عارفين ان كنخدموا بهاد لي مانيوال هادو اللي كتجينا مع على برا، فضروري كيكون معاه اكزارسيس او بيان عفوا كاي داكتيفيتي اللي كيكونوا فيه لي زيكزارسيس دابليكاسيون. بالنسبه للخدمه ديال ليليف في هذه المرحله الاخيره فإل كوريج سي ريبونس، إل رياليز لي اكتيفيتي بروبوزي، إل كوريج سي زيرور. وفي هذه المرحله هذه كنزيدوا ناكدوا اكثر على شكون هما الوليدات اللي فهموا شكون هما الوليدات اللي ما فهموش، وكنخدموا معاهم في الاسبوع ديال الدعم. نتمنى انني يعني نكون قدمت لكم هذه الجداده هذه ولو بشكل مبسط وبشكل اللي هو يعني بسيط، ونكون قربتها لكم. فكما قدمت جداده للاساتذه الكرام فانا غنحاول انني نقدم دروس للوليدات. ما تبخلوش عليا بلايكات ديالكم بالبارطاج باش يعني تطلع القناه ونزيد نقدم محتويات كثيره. والى اللقاء في فيديو لاحق ان شاء الله.